السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وليدات، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اذا من بعد ما تعرفنا في الفيديو اللي فات على تعريف النهايه، يعني شنو كنقصدوا بالليميت، فاش كتنفعنا، اشنو جات، لا جات، كيفاش احتاجت، اذا كشفنا مجموعه من المسائل في الفيديو السابق. اذا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نتعرفوا على بعض التقنيات حساب النهايات، وغادي نديروا ان شاء الله سلسله، يعني غنسميوها سلسله حساب النهايات. في كل فيديو ان شاء الله غادي نتوقفوا على تقنيه من التقنيات. اول حاجه من بعد ما شفتوا الفيديو اللي فات عرفنا فقط على تعريف النهايه، يعني لا جات هذه النهايه، ولكن في هذا الفيديو هذا غادي نوضحوا كيفاش غنحسبوا الليميت. واخا حنا كنعرفوا مزيان كيسكو سافي دير اون ليميت، فاهمينها مزيان، ولكن انا لوبجيكتيف ديالي في لي زيكزارسيس خاصني نحسب لا ليميت، سيتادير كالكول دي ليميت. كيفاش غادي نحسب هاد لا ليميت؟ دونك دير بالك مزيان وليدات، هو انه ملي كنبغي نحسب واحد النهايه، اول حاجه كنديرها مثلا on considère la fonction f de x، يعني نعتبر الداله f de x اللي كتساوي مثلا 3x زائد 1. اعتبرنا هاد الداله، طلبنا منك انك تحسب لا ليميت quand x tend vers 2 de f de x. قلنا لك شحال كتساوي، دوز السؤال. اذا انت السؤال عطيناك تحسب لينا هاد لا ليميت، انت فاهم ايه اف دو اكس اطلبوا مني ملي اكس كتقرب لجوج، اف دو اكس فين كتقرب، هادشي يطلبوا مني في التمرين. ولكن لا، انا خاصني نحسبها. الوغ دابا وليت مضطر او لا امام تحدي اخر اللي هو كيفاش نحسب الليميت، كومون كالكولي هاد لا ليميت هادي. اسمعني مزيان الله يرضي عليك. اول حاجه كديرها ملي كتبغي تحسب واحد لا ليميت معينه هو انه كتعوض. اول حاجه كديرها ملي كتبغي تحسب واحد لا ليميت هو انك كتعوض، بمعنى بحال الا كتحسب الصوره عادي. ملي كتبغي تحسب ليميت سادير كالكول دون ايماج، بحال شوف معايا مزيان. دونك غادي اون ايفي لا ليميت quand x tend vers 2 de la fonction f de x égale la limite quand x tend vers 2. ما حدي غادي نعوض ب x او باغي نعوض ب f de x كنكتب لا ليميت ديال 3x بلس 1. اشنو كندير قلنا وليدات؟ كنعوض. دابا غادي نعوض، ما كاينلاش نحسب الليميت اولا ما كاينلاش نكتب الليميت. دونك فيما لقيت اشنو غنعوض؟ x tend vers 2 c'est-à-dire x plus proche que 2 c'est-à-dire x prend la valeur 2. اشنو غادي يوقع؟ c'est-à-dire غنرومبلاسي، غنعوض، غادي 3 multiplié fois 2 plus 1. اشنو درت؟ عوضت x بجوج، اشنو كتساوي؟ ça fait 6 plus 1 ça fait 7. La conclusion d'Yali, c'est que la limite, quand x tend vers 2, de la fonction f de x égale à 7. C'est-à-dire que quoi? C'est-à-dire que lorsque x plus proche que 2, c'est-à-dire f de x plus proche que 7. هذه هي la notion de la limite. إذا أول حاجة خاصني نديرها هو أنني كنعوض. إذا غادي نحاولوا إن شاء الله نشتغلوا على أول مثال وغنوضحوا به أكثر. يلا تبع معايا الإخوة. اذا وليدات غنحاولوا نطبقوا على اول نهايات او لا اول جوج نهايات اللي عندنا. ديروا في بالكم اخوانا هو انكم كل فيديو ان شاء الله غادي يكون فيه نهايات، وهذوك النهايات غنتعلموا منهم تقنيات معينه. اذا اول مساله غادي نحسبوا ان شاء الله هو لا ليميت quand x tend vers 2، يعني x عندما تؤول x الى 2 ديال الداله ناقص 3x اس 2 زائد x زائد 3. شنو قلنا وليدات غادي نديروا؟ اول حاجه غادي نعوض بجوج، يعني بحال غنحسب الصوره. اذا لا ليميت quand x tend vers 2 de moins 3، يعني انا غادي نعوض، ما كاينلاش نحسب النهايه. ملي تبغي تعوض ما كاينلاش تحسب لا ليميت. تري بيان. دونك غادي نجيو غادي نعوض عادي. دونك à chaque fois on trouve x on remplace par 2 moins 3 multiplié fois 2 au carré plus 2 plus 3، يعني x فيما لقيت x عوضتها بجوج. اشنو غادي تجيني؟ ناقص 3 في 4 غتبقى لي ناقص 12، نتبقى ناقص 12 زائد جوج زائد 3. ها كتساوي هي ناقص 12 زائد 5 اللي تقريبا كتساوي ناقص 7. اشنو غنستنتجوا لا كونكلوزيون ديالنا؟ سو كو لا ليميت quand x tend vers 2 de la fonction اللي عندنا هنايا يعني moins 3x carré plus x plus 3 est égal à moins 7. Alors la limite ديالها هي هذه، c'est-à-dire quand x plus proche que 2 automatiquement هاد لا فونكسيون اللي عندنا هنايا proche de moins 7، يعني كتقرب ناقص 7. اذا هذه مساله عاديه اللي كنوضحوا فيها ان فيما نبغي نحسب لا ليميت كنعوض عادي جدا. دابا غنشوفوا ان شاء الله المساله الثانيه هي اللي غنشوفوا فيها تقنيه جديده.
اذا وليدات من بعد ما تعرفنا على النهايه الاولى غادي نشوفوا النهايه الثانيه وغادي نحاولوا ان شاء الله نتعلموا منها تقنيه جديده. اذا طلبوا مني انني نحسب لا ليميت عندما يؤول اكس الى ناقص ما لا نهايه ديال الداله ناقص 2 اكس اس 4 زائد 3 اكس اس 3 زائد اكس ناقص 1. الله يرضي عليك، اول حاجه بغيتك دير في دماغك الله يرضي عليك هو انه ملي كتبغي تحسب نهايه خاصك تعرف كيفاش كتعامل. خاصني ضروري نرد البال جوج ديال المسائل. لو فوازيناج اللي عندي هنايا اولا هاد اكس طونفير اكس تؤول الى اكس تؤول الى عدد او لا اكس تؤول الى ما لا نهايه، سادير اكس طونفير ان نومبر ولا اكس طونفير لانفيني. الى اكس طونفير ان نومبر عند هذيك الا كاين اكس طونفير لانفيني غنخصني نرد البال. دابا هنا اكس طونفير لانفيني ولا فونكسيون اللي عندي هنا سي اون فونكسيون بولينوم. اعيد جو ريبيت اكس طونفير لانفيني ولا فونكسيون اللي عندي هنا سي اون فونكسيون بولينوم. متفقين؟ اشنو كنقولوا؟ اول خاصيه اشنو كتقول؟ كتقول لك ان الا عندك لا فونكسيون اللي بغيتي تحسب لها لا ليميت ديالها سي اون فونكسيون بولينوم ولو فوازيناج او بيان اكس طونفير لانفيني، اشنو كنديروا؟ سكو لا ليميت ديال ليكسبرسيون كامله هي لا ليميت ديال لو تيرم لو بلي غران دوغري او بيان لا ليميت ديال ليكسبرسيون بيان ديال البولينوم كامله هي لا ليميت ديال لو مونوم اللي عنده اكبر درجه. بصيغه اخرى ان هاد لا ليميت اشنو كتساوي؟ عوض ما غنمشي نحسب، شوف ولكن امتى؟ ملي كتكون عندي لانفيني. جو ريبيت ملي كتكون عندي بولينوم بحال هاد لوكا عندي بولينوم وعندي اكس طونفير نومبر ان نومبر غيال، اشنو كندير؟ كنغومبلاسيو يعني كنحسبوا ليماج عادي ما كاين عندي حتى شي مشكل. عندي بولينوم وعندي اكس طونفير ان نومبر كنعوض عادي ما عنديش مشكل. متفقين؟ ولكن عندي بولينوم حدوديه و اكس طونفير لانفيني حدوديه و اكس طونفير لانفيني. اشنو كنقولوا؟ كنقولوا ان لا ليميت هاد لا ليميت هادي اللي كتشوف فيها قدامك ديال هاد البولينوم كامله شحال فيها من مونوم؟ فيها 1 2 3 4 فيها 4 ديال الحدود. اشنو كتساوي؟ عوض ما غنمشي نغومبلاسي دونك لاحظتي معايا انا 2 عوضت هنا وعوضت هنا وحسبت، ولكن هنا في نظرك في لانفيني واش غنعوض في هادشي كامل؟ بيان سور كو نو. اشنو غندير؟ اوتوماتيكمون ان هاد لا ليميت اللي كتشوفها قدامك راه كتساوي لا ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني ديال الحد اللي عنده اكبر درجه ديال لو مونوم اللي عنده لو بلي غران دوغري. سيتادير ان هاد لا ليميت اشنو كتساوي؟ كتساوي لا ليميت كون اكس طونفير موان لانفيني ديال موان 2 زيكس على بيسونس 4. سيتادير شكون اللي كيتحكم في لا ليميت ديال هاد لو تيرم كامل او ديال هاد ليكسبرسيون او بيان ديال هاد البولينوم؟ كيتحكم فيها الحد اللي عنده اكبر درجه. داكشي اللي كنديرو عوض ما غنمشي نغومبلاسي في هادشي كامل كنعوض في الحد الاكبر درجه. دونك كيف ما قلت لكم وليدات انه ملي كتكون عندي حدوديه وكيكون عندي اكس طونفير لانفيني عوض ما كنعوض في الحدوديه كامله كناخذ فقط الحد اللي عنده اكبر درجه هو اللي كنعوض فيه لا ليميت. دونك لا ليميت اللي عندنا هنا شنو كتساوي؟ لاحظ معايا مزيان. دونك اكس كون اكس طونفير موان لانفيني اشنو غتجيني؟ بريسك غتجيني موان لانفيني ملتيبلي فوا موان لانفيني على بويسونس 4. وهنا لاحظتي معايا غتحيل لنا على واحد الخاصيه اخرى جديده. من بعد ما شفنا الخاصيه الاولى نشوفوا الخاصيه الثانيه اللي غنستافدوا من هاد لا ليميت. شوف معايا مزيان كنقولوا ان لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني دو اكس على بويسونس ان توجور ايغال ا بلس لانفيني. عقل لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني ديال اكس على بويسونس ان هذا شنو هو؟ مونوم تا هو حد بحال حد. La limite quand x tend vers plus l'infini de x à la puissance n est égale à plus l'infini. ولكن la limite quand x tend vers moins l'infini de x à la puissance n, on distingue deux cas. On distingue deux cas. n pair, si n est pair, يعني n زوجي ou bien n impair. ان فردي. اون ديستينغ جوج ديال لي كا. ملي كتكون عندي كون اكس طونفير شكون اللي كيتحكم؟ راه ليكسبرسيون ديال اللي غنحسب لها لا ليميت والفوازيناج اللي عندي هنا يعني اكس طونفير بجوجهم كيتحكموا. لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني دو اكس على بويسونس ان ايت ايغال بلس لانفيني. هذه توجور عندنا دوني الا كان اكس طونفير بلس لانفيني.
ولكن كون اكس تنفيغ موان لانفيني يعني عندما يؤول اكس الى ناقص ما لا نهايه، هنا عندي مشكل. كان اون ديستينغ دو كا. سي ان اي بير، سي ان est un pair. الا كان ان زوجي، الا كان ان زوجي لا ليميت غادي تساوي بلس لانفيني. واذا كان ان فردي لا ليميت ايت ايغال موان لانفيني. ملي شوف باش نوضح لك بحال غتخدم اعداد عاديه، لاحظ معايا مزيان. مثلا الا خديتي ناقص جوج الكل اس 2 شنو غتجيك؟ غتجيك 4 يعني نومبر بوزيتيف. وإلا خديتي ناقص جوج الكل اس 3 بويسونس كيف داير 3 ان بير، دونك غتبقى عندك هي موان 8. دونك كيف ناقص باقا لا ميم شوز هنا x على بويسونس 1 كان هاد البويسونس كان زوجي اوتوماتيكمون لو ريزولتا سي بلس لانفيني. الا كان ان فردي يعني لو نومبر ان بير اوتوماتيكمون غتكون لو ريزولتا موان لانفيني. نرجعوا ليكزارسيس ديالنا وغادي نشوفوا شنو واقع. لاحظ معايا مزيان اشنو عندي، اولا قبل ما نكتبوا هاد ليكريتور اللي عندي هنايا. شوف لا ليميت كون اكس تنفيغ موان انفيني ديال موان 2 اكس، موان 2 اكس على بويسونس 4. موان 2 ما دارت لي والو، خليها ملتيبلي فوا اكس على بويسونس 4. شكون اللي كي بلي بروش كو، شكون اللي كيقرب لموان انفيني؟ سي اكس. الوغ اكس بحال غادي نعوض اكس بلانفيني، هي ماشي كنعوض مي غير باش كتسهل علينا. دونك غادي نعوضو اكس بلانفيني. اشنو عندي؟ بموان انفيني x على بويسونس 4 بحال عندي لا ليميت كون x تنفيغ موان انفيني دو x على بويسونس 4 شحال كتساوي؟ نرجع لو ريزولتا اللي عندي. كنقولوا اون ديستينغ دو كا سي ان اي بير بلس لانفيني سي ان اي تان بير اوتوماتيكمون سي موان لانفيني. دونك اشنو عندي هنا؟ لا ليميت كون x تنفيغ موان لانفيني دو x على بويسونس 4. 4 كيف داير هاد البويسونس؟ بير زوجي من المضاعفات ديال جوج. الوغ لو ريزولتا شحال؟ سي بلس لانفيني. دونك هاد ليكريتور شحال تعطيني؟ بلس لانفيني. متفقين؟ ونرجع نغومبلاسي في لا مازال ما ساليتش لا ليميت اللي كنحسب فيها. هاد لا ليميت شوف معايا غنرجع نحسبها انا. دونك بحال عندي موان 2 اكس على بويسونس 4 دونك هي موان 2 ملتيبلي فوا بلس لانفيني. متفقين؟ دونك ايغال شحال غادي تساوي الريزولتا؟ ملي كتهضر عندك لانفيني ملتيبلي في واحد العدد، لانفيني ملتيبلي فوا ان نومبر. اشنو غادي نقول في دماغي؟ بحال الا كنتعامل مع اعداد عاديه، بحال ضربتي جوج في 3 بحال ضربتي ناقص 3 في 4 يعني عادي نفس الخاصيات اللي عندك كيبقاو هما. لاحظ معايا مزيان موان 2 ملتيبلي فوا بلس لانفيني، هذا بوزيتيف هذا نيجاتيف. دونك بوزيتيف فوا نيجاتيف اوتوماتيكمون تعطيني شي حاجه نيجاتيف. ولكن شوف بلس لانفيني ملتيبلي فوا موان 2 دونك غادي تكون هي موان لانفيني. دونك لو ريزولتا هي موان لانفيني. وغادي نوضح مزيان نعطي مجموعه من الخصائص المتعلقه بالبرودوي ديال لي زاليمون. اذا وليدات من بعد ما تعرفنا على الخاصيه الاولى غادي نعطيو بعض الخاصيات المرتبطه بالانفيني مضروبه في اعداد. لاحظ معايا مزيان ناخذ واحد العدد ا موجب، ا موجب مضروب بلس لانفيني غتعطيك النتيجه هي بلس لانفيني. واضحه؟ دائما ناخذوه موجب. عدد موجب مضروب في موان لانفيني اشنو غتعطيك؟ موان لانفيني افيك ا ديفيرون دو زيرو. ناخذو ا سالب يعني عدد سالب، عدد سالب مضروب في بلس لانفيني سالب في موجب غتعطيك موان لانفيني. وعدد ا اللي هو سالب الوغ سالب مضروب في موان لانفيني سالب في سالب تعطيك موجب اللي هي بلس لانفيني. عقل عليها ان عدد مضروب في لانفيني غتبقى لانفيني، عدد مضروب في لانفيني غتبقى لانفيني. ولكن واش بلس ولا موان شكون اللي كيتحكم؟ ليس بحال اعداد عاديين موجب في موجب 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 سالب سالب موجب في موجب او لا عفوا سالب في موجب سالب سالب في سالب غتعطيك موجب. اذا قواعد اللي هي بسيطه جدا اللي مرتبطه بحساب النهايات. هاد الخاصيه اللي عندي هنا فين هي اللي طبقنا هنايا؟ عندك عدد سالب مضروب في بلس لانفيني، ها هي عدد سالب مضروب في بلس لانفيني شحال عطاتنا موان لانفيني. ها هي لو ريزولتا اللي بغينا. متفقين؟ اذا وليدات او شنو هما الخاصيات اللي كنا استفدنا من هذا الفيديو هذا؟ استفدنا جوج ديال الخاصيات. اولا اول خاصيه هي هذه المساله هذه، يعني هذه المساله ديال التقنيات اللي كيفاش يعني عدد مضروب في لانفيني اشنو هو النتيجه. والمساله الثانيه هو انه ملي كتكون عندي حدوديه وكيكون عندي اكس تنفيغ عدد يعني اكس يؤول الى عدد كنعوض عادي.
هذه مسألة ثانية. المسألة الثالثة هو أنه ملي كتكون عندي حدودية وعندي إكس تؤول إلى لانفيني، عندي بولينوم و إكس تنفيغ لانفيني، اشنو كنقول في دماغي؟ عوض ما غنعوض في هذا الشيء كامل، يعني عوض ما نعوض هاد إكس بلانفيني وهاد إكس بموان لانفيني وهاد إكس بموان لانفيني، لا ما كنديرش هاد الخدمة كاملة، كناخذ فقط الحد اللي عنده أكبر درجة. فين هو الحد اللي عنده أكبر درجة؟ هنا هو ناقص جوج إكس أس 4. ها هو. اذا لا ليميت ديال عوض لا ليميت ديال هذا الشيء كامل شكون اللي كيعوض؟ شكون اللي كيعوضها؟ كتعوضها لا ليميت ديال الحد اللي عنده اكبر درجه. متفقين؟ مزيان. من بعد ما شفنا الحد اللي عنده اكبر درجه، حنا محتاجين لهاد الخاصيات اللي عندنا هنا. هذه الخاصيه رقم 1 وهذه الخاصيه رقم 2 ضروري تعقل عليهم، ان اكس تنفيغ بلس لانفيني ديال اكس على بويسونس ان كتساوي بلس لانفيني، وان لا ليميت عندما يؤول اكس لموان لانفيني ديال اكس اس ان شكون اون ديستانك دو كا سا ديبون دو ان، الا كان ان زوجي او الا كان فردي. متفقين؟ دونك داكشي اللي عندنا هنايا اكس تؤول الى ناقص ما لا نهايه. متفقين؟ الوغ اكس تؤول الى ناقص ما لا نهايه ديال اكس اس 4. 4 كيف داير؟ الزوجي. الوغ لو ريزولتا شحال؟ بلس لانفيني. هي هذه. دونك هذه النتيجه هذه غنشدها غنعوضها بلاصه اكس، دونك غتولي عندي موان 2 ملتيبلي فوا بلس لانفيني، وطبقنا الخاصيه اللي شفنا هنايا. دونك لو ريزولتا الاخرانيه هي موان لانفيني. هكا وليدات شفنا اول خصائص المرتبطه بحساب النهايات فيما يتعلق بالحدوديات، فيما يتعلق في الفوازيناج اللي هو واش عدد ولا لانفيني. دونك وليدات ضروري وليدات هاد القواعد هذه انكم تعقلوا عليها، لانها غتنفعنا بزاف يعني في التمارين، غتنفعنا بزاف ديال الحوايج. يعني خاصها تكون عندنا بديهيه، ماشي كل مره نبقاو نرجعوا لها، لا خاصني صافي نضبطها مساله نضبطها مره واحده وتبقى عندي كومي باجاج باش هكا نستافدوا. الا عجبك وليدات الفيديو خلي كومونتير، وممكن انك تبارطاجي الفيديو مع اصحابك باش هكا اللي كيتاعو ما الفائده. وصلنا وليدات الفيديو لنهايه الفيديو، خليكم مع تقنيات جديده، والسلام عليكم ورحمه الله.